فيديو اليوم رح نلعب اكبر لعبه مين اكثر مع نشيط، اصاله مع انس ومع غيث. قوانين جدا سهله، انا رح اسال سؤال مين اكثر واحد ذكي، بتحطوا صورتي مثل ما شايفين على الشاشه، كل واحد قدامه 5 صور اللي هي صور ناس. من طقوس هذه اللعبه انه اول شيء نشوف الصور اللي اخترت لكم اياها. هذه صوره غيث. يفضح عينك يا زلمه، شو الصور هاي؟ هذه صوره انس، هلا فيك انس. بعدين عندنا صوره اصاله ماي فيفورت. ما حالعب اذا هيك والله تلعب. اخر شيء عندنا انا محضر اسئله، كل سؤال حتصعب وحتصير انترستينج اكثر وفن اكثر. ماشي، حنبلش بسؤال انا بسميه الفان فيفورت. مين من الموجودين بتحسوا اول واحد رح يتزوج؟ اعملوا اختياركم. 3 2 1. ليش نشيط؟ نشيط. مين بتتزوج يا نشيط؟ من هي ام العيال؟ عم تتكلموا ليش انا هراويكم ما شوف الاسئله الجايه. انا رايي غيث ممكن يتجوز اخر واحد ان شاء الله. اخر واحد بالضبط. اخر واحد. جاهزين؟ السؤال اللي بعده، مين اكثر واحد ممكن يمرق اسبوع بدون ما يتحمم؟ جاهزين؟ اختاروا. 3 2 1 جو. حكاوت معاكم. انا ماشي يعني ضليت مخبي الشاشه مشان اشوف الاجوبه. انا اذا مريحه بشيل ايدي. يونانيمس ديسيجن. اذا مفكرين الاسئله اللي مرقت لهلا قويه، استنوا شوفوا اللي حيجي. يلا، مين اكثر واحد ممكن يتاخر على عرسه؟ غطوا بروجيكتورات. 3 2 1 شيلوا. يوم عرس كريم ولين غيث وصل بعد العروس. العروس وصلت وغيث ما كان واصل. غيث تعرفي بما حط ميك ابه وكريماته واشياء. غطوا بروجيكتورات. مين اكثر واحد رح يصير معه فلوس؟ 3 2 1 شيلوا. بتعرفوا كم شنطه حاشتري؟ اخيرا مو انا رح اشتري الشنطه. اصلا لا تنسينا اذا صرت بليونيره. مين قال لك هي من هلا مو بليونيره؟ انا شايف كنستها اللي بتلبسها كل يوم مو بليونيره اكيد. هلا سؤال شوي غريب، مين اكثر واحد حيوصل لعمر عالي ما شاء الله، يعني العمر كله يعني؟ الله يطور بعمرنا. موتنا اسامه. يلا جاهزين؟ اختاروا. 3 2 1. انا نوع صراحه. حاولت اسوي زوم بسرعه اباء. انا برايي نشيط عاش على اجيال قبلنا وحيعيش على اجيال بعدنا. قلبي على فكره انا نشيط ما شاء الله، يعني عمره بدون مبالغه 55. الله يطول بعمره. مين اكثر واحد بيحفظ السر؟ يعني حد لو قلت له سر ما بيحكي. 3 2 1 جو. والله اني كفو. استغربت ما حدا نقاني. ما شاء انت ما لقيتي حالك. لا انت قبل ما نقول لك شو الخبر بيوصل. مين اكثر واحد من الموجودين ممكن يخون حبيبه او حبيبته؟ كله يختار جوابه. 3 2 1. شو منك بالاورنج اللي ماسكه؟ يا الله على هالصيت. في اعتراف هلا بده يطلع. انس كان مطلع عني صيت بالشله انه انا ليش؟ لأن ما بطلع مع بنات، هلا صار يحط عني انه انا بخون. هيك بنفوز للسؤال اللي بعده، اذا واحد فينا مرضان مين اكثر واحد ممكن يروح ويشق عليه ويجيب له دواء والاشياء هذه؟ 3 2 1 شيل. هذا اشكركم صراحه. لاني ام والام امومه. ما في غير اثنين اختاروك. خليك. انا كنت حاختار حالي بس قلت تكون متواضعه. مين اكثر واحد من الموجودين ممكن يصير رئيس دولة شي يوم؟ 3 2 1. انا جوابي هو الوحيد الصح. ليش بتعتبروني رئيس؟ يعني لو سلمنا الموضوع لنشيط، اذا طلع بمقال مش حيخلص. طب انا صالح اتخانق مع الدول تانية اذا لبسوا نفس لبسه. اذا واحد فينا دخل على السجن، مين فينا رح يقدر يهرب؟ اختاروا الجواب. 3 2 1 جو. اوكي. انا توقعتها هي سهله. انا قلت نشيط لانه كثير بيعرف يحكي ويتفلسف، فحيضحك على سجاد. حيطلعوا. انا بقول غيث لانه على قولة زياد شو؟ ندل. انا قلت غيث لانه ما في لعبه خسر فيها وبحسه بيعرف يطلع من اي مشكله. الا اذا كان رومانسيه. خد خزوق. الفيديو الجاي من فينا يهرب من جد من السجن؟ انا هلا عم فكر فيها. نشيط ممكن يهرب من لا بقول لك شيء. يقنع الشرطي انه هو الغلطان. Why I didn't know why you chose me. لاني بريئه. خلص قلت له انا ما عملت شيء. طيب ليش حاطني؟ اوكي. والله اذا فاكرين هلا اسئله قويه
استنوا شويتين، استنوا خليكم معي. السؤال اللي بعده، مين فينا ممكن يكون أحسن أستاذ في المدرسة؟ جاهزين؟ 3 2 1. من الصورة مثل ما هي عم يدرس حدا. جد عم يدرس. معلومه من جد، انا درست في الجامعه. عمره 1500 العمر كله يا رب. تخيلين هالبني ادم درس بالجامعة مو درس بالجامعة. السؤال اللي بعده، من الموجودين مين بتحسه بيشخر أو بيشخر هو ونايم؟ شو بعرفني؟ يلا اختار أنس. 3 2 1. مين وات شو عرفك اني بشخر؟ امانه باللي خلق، انت بحياتك سمعتيني عم شخر؟ يا والله انت لما كنت نايم. إذا أصالة بدها تعمل غنية مع حدا هون لأنه صوته حلو، مع مين بتعمل؟ 3 2 1 كله يورجي. ماجوريتي. برو انا عندي اغاني اكثر منه. مشكلة ولا مرة حسيتك شديت حبلية صوتك. طب شد لنا حبلية صوتك هلا. روح. شو اخترت حالك نشيط؟ نزلنا اغنيه صارت نمبر 1 في اي تونز. انت اذا نزلت ما بتطلع نمبر 1 اي تيونز، بتطلع 1 نتفلكس، يفضع عينك قد ما بتحكي. الغنية مش حتخلص. بقول لك شاي بقول لك شاي. لا غنيته نص حكي نشيط. حنروح هلا جو دار. سؤال يقول، مين أكثر واحد هون ممكن يقتل حدا وما ينمسك؟ 3 2 1 شو. غيث ليش اخترت أنس؟ ممكن يقعد معك يقنعك بشيء وانت مانك مقتنع فيه بس بتسويه غصب. نشيط يمكن قاتل حدا ونحن هلا ما بنعرف. نفس جوابي. عم تقول معقول نشيط قاتل حدا؟ حارجع لجوابي من كم سؤال انه دائما بيربح كل الالعاب، تخيلته يكون خبث. يعني ما اعرف اتشكرك ولا اعصب ولا شو. انا بفرق. اوكي ليش قلت اصاله؟ اصلا مستحيل تقتل احد، بس بهالصوره شكلها قاتله احد. اوكي السؤال اللي بعده، مين من اللي قاعدين أكثر واحد زبط بنات بحياته؟ كذا يحط جوابه؟ بحياته كلها، زبط بحياته. 3 2 1. انا تفاجأت بما انه انا اخترتك، بس تفاجأت. أصال الأمانة أنا حاولت عد كام صاحبي كان عند أنس، بلشت بإيدي، خلصت أصابعي، وصلت لرجلي، خلصت أصابع رجلي، استخدمت أصابع إيدين نشيط، ولسه ما كنت عم خلص عد. على فكرة الصيت كذب يا حبيبتي، انت عارفة هالحكي هذا كله غلط. لما تحكي معي ليش انا اخترت مقطع نفسك؟ انا هيك بالغلط. مشان تعرفوا اللي أنا حكيته صح. أنا- السؤال اللي بعده، غطوا بروجيكت. اوكي واو فهموا اللعبة كلها مغطي بروجيكتورات. من الموجودين مين أكثر واحد ممكن يتزوج ويطلق بعد أسبوع؟ اختاروا جوابكم، كله جاهز؟ تعبوا كده. نشيط مو امتحان، نشيط عم يغش من أصالة. امتحان غش مو ما امتحان. شوف ايدي وين؟ ما ايد شو دخل الايد؟ ما انت عم تشوف بعينك. 3 2 1 شيل. ليش نوى؟ قطع برزقتك نشيط، قطعنا برزقة غيث، قطع برزقتك غيث. نقطع برزقة ولد. الولد بده 50 سنة، اللي حيحضر ما حيتذكرنا، حنكون نحن على ديناصورات. ليش اخترت أسامة؟ اسامه مزاجي بيتضارب معاها عقب شوي بيقول لها عشان المحتوى الجديد خلينا نطلق. اكبر طلاق في العالم مع اليوتيوبرز. فيديو اليوم احنا من اكبر طلاق بالعالم مع اليوتيوبرز، والفايز له مره جديده. حلو؟ بياخذ مرتي. جماعه الاسئله حتضلها تصعب، ما خلصنا. يلا السؤال اللي بعده، من الموجودين مين اكثر واحد ممكن يخترع اختراع يكون مفيد للبشريه؟ كله يختار جواب، كله جاهز؟ 3 2 1. أكثر إنسان ما بتعرف أصلاً تخترع شيء. فكر حالك انت رح تخترعي؟ كاسة مي ما بيعرف يحط ليخترع شيء. عن ام التواضع، الواحد مختار حاله. ايش فيه؟ شو هالعيله هاي؟ يا اخي بحس اذا فكرت ممكن يطلع معي شيء مفيد. أنا حأقنعكم ليش تختاروني، لأنه أنا دائما بفكر بالدنيا، شو ناقصنا بهالدنيا؟ وآخر فترة فكرت إحنا ب 2022 ليش ما حدا اخترع شيء لحتى لما الطيارة توقع تنقذنا كلنا، والكرسي يصير كرة ونوقع بالبحر وجوا الكرة فيها امتيانات مثل مي، أكسجين. اوكي على فكره اصاله اخترعوا هالاختراع من زمان، بتنزل طياره بينفك الانبوب كله تبع القاعدين وبتطلع انا باراشوت. كثير مبسوط انه غيث سكت الأصالة بالوقت الصح مشان ما حدا يسرق فكرتك وانت يا تاخذيها أصالة. للعالميه. أرجوكم غيروا لإلي. عنده فولور صغير ولا إله؟ سؤال ما قبل الأخير، من الموجودين مين أكثر واحد ممكن يظبط بنتين بنفس الوقت ويقنع البنتين إنه عادي، يعني الاثنين بيعرفوا ببعض وعادي؟ اختاروا أجوبتكم. 3 2 1. أصالة أنا شو دخلني بالليلة؟
انا بالعافيه مظبط وحده. بدي افهم انا ليش غيث اختار نشيط. برو نشيط شو اللي ليش؟ الله يفضح عينك كل ما نضيعك بنلاقيك مع بنت. وين مضيعنا شو بنت منها متى؟ نفسي لاقي بنت على الانستغرام ما يكون عامل لها فولو نشيط. اخر سؤال كله يغطي بروجيكتوراته. فكره اخر سؤال جماعه وكلكم عم تستنوا هذا السؤال انه نعلق كل مين هون ببعضه. بدنا نطلع ما حدا بيحب حدا. سؤال يقول اذا كلنا على قارب ولازم كلنا نجتمع ونرمي شخص واحد، مين الشخص اللي حترموه؟ هي حنعملها غير، هي حنكشف شخص وليش نقوا. غيث مين اخترت؟ الله واحد نشيط. ليش نشيط؟ برو يعني صداع بحر وصداع نشيط والله مش ظابطه. انس اختار مين؟ انا حصير رئيس جمهوري، انا بكب حالي يا جماعه. الله وقف شعر اصبعي. ليش تحكي بحالك؟ شوف واحد فيكم عم يتوجع، موت ولا اسهل لي على كذاب. موت ولا اسهل لي على القصه. نشيط مين حتختار؟ انا اعرف انه كان راح يختارني واخترته صراحه. بس هذا السبب؟ في سبب ثاني؟ هاي بيقنع القرش انه هو كيف. لا نشيط بتلاقي بتنزل تحت تلاقيه قاعد مع القرش بقول لك شيء. اوكي أصالة مين اخترتي؟ ليش اخترتي؟ ليش اخترتي؟ قلت جوزي ما بيصير، حيقولوا الناس عني انه بس بدي فلوسه مشان هيك خلصت منه. وبعدين اسامه كنت حكبه بس بعدين قلت حرام ما بيسبح. ونشيط حسيته مسكين بيوجع القلب وتخيلته عم يغرق وانا عم طلع فيه ودقنه ما حيقدر يمسكه فوق المي. وقلت غيث لانه غيث شاطر معناته حتطلع منه. غيث نسوانجي، غيث بيطلع من الالعاب فبنقتله، غيث بنقتله عشان عم بيسبح. ايش في اصاله؟ انا كنت حابب انه يعني يكون جوابي هيك شوك بس يعني بصراحه انه كله اختار. برو شكلك انت كنت حتختارني. والله ما كنت، اقسم بالله ما بختار غيث. انا بدي انهي الفيديو لهون. تعال لك غيث، ليش؟ والله العظيم ما كنت حاختارك اقسم بالله. اقول لك يا جماعه انتم هلا عم تشوفونا احنا الاربعه اللي حيضلوا على القارب. اعرف بس لكم ليش. انس اخوي ما فيني، واذا قتلنا مرته بيزعل، واذا زعل حينكد علي، ما بدنا اياه ينكد. نشيط صراحه عامل كثير اشياء منيحه بحياته مستحيل نكبه، فانا غيث ما بدي كبه بس الباقي اقل ناس بدي كبه. عرفتوا كيف؟ فبصف اختيارنا الك غيث هو من المحبه. وي لاف يو. وي لاف يو اول.